بين أعضاء في التحالف الكردستاني أن ورقة الإصلاح والتسوية التي طرحها التيار الصدري جيدة، فيما لو طبقت بنودها بصورة واقعية. وعزى أعضاء التحالف أهمية ورقة الصدر إلى تطابقها مع البنود الدستورية والقانونية. بالنسبة لورقة التيار الصدري، أنا أعتقد بأنه التي طرحت بالفترة السابقة كانت هي ورقة جيدة جدا فيما لو طبقت، لأنها تستند إلى البنود الدستورية والمكملات التي يتم الحديث عنها في هذين اليومين. لحد هذه اللحظة لم نطلع عليها، لكن نتأمل أن تكون بمستوى الورقة التي طرحت بالفترة السابقة، لأنها كما قلت كلها تستوحى من الدستور وحل المشكلات وفق الأطر الدستورية. الكتل السياسية أو أي حزب سياسي عندهم ورقة لتجميع الكل، لمرة أخرى جمع كل الأحزاب السياسية العراقية عندهم برنامج وطني لحل الأزمة العراقية، إحنا وياهم. مع الأسف الشديد هذا إذا كان أي واحد عندها ورقة باكر، مالكي هم عندها ورقة باكر، تحالف الكردستاني باكر، كل هاي الأوراق شو تسوون؟ ما تخدم العراق بهذا الوقت. إحنا نريد كل العراقيين وكل الأحزاب السياسية، حتى الأحزاب الكردية سويا، إذا كانت تريدون بهذا الوقت تحمي العراق من يد الداعش، تحمي العراق من كل هاي المأساة والوضع الاقتصادية، نحتاج بيد الوحدة تشتغلون.